عندك دار أو محل تجاري وكاريه؟ ما تنساش راه عندك موعد مهم مع الضرائب وما خاصكش تغامر. في المغرب بحال أي واحد كيدخل مداخل ديال الكرا، راه خاصو يدير التصريح السنوي بضريبة الكراء قبل من 1 مارس، يعني آخر أجل هو 28 فبراير من كل عام. التصريح راه كيكون على المداخيل ديال العام اللي فات. فمثلا الكرا اللي دخلتي في 2025 راه آخر أجل باش تصرح به هو 28 مارس 2026، وإلا مشيتي تفوتي هذا الأجل فراه غيكونوا غرامات وزيادات وكذلك فوائد ديال التأخير، يعني المبلغ اللي غتقدر يطلع لك في الاخر كثار من داكشي اللي كنتي متوقع. والنسبة ديال الضريبة ديال الكرا في المغرب كتختلف على حساب هاد الكرا واش سكني او لا مهني، والطريقة ديال الحساب راه كتكون طريقة جزافية على المجموع ديال المداخيل اللي دخلتي في السنة. وما تسناش حتى يوصلك اشعار ديال الغرامة، صرح من اليوم وهني راسك.